السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين تاعي. اليوم غادي نديرو لي كاري دو نوا دو كوكو. اذا بوغ لي كاري دو نوا دو كوكو واش نسحقو 150 غرام دو بور. فوالا هذا بور جبته بريسك اون دومي جورني باش يكون اون بوماد. دونك 150 غرام دو بور نديرو معاه 150 غرام فوالا 150 غرام دو سكر. هذا ندوه سوا تخدميه بيديك هكا اون بوماد، سوا تديه تضربيه غي بلا باليت. الا بغيتي ديريه في البيتران ضربيه بلا باليت. اذا نخليه هنايا يتخلط غير على حسب ما يتخلط مليح، هذاك يذوب هذاك السكر في الدهان. اذا ها هو شوفوا كيفاش ولا ابيض. ها هو ضربته ببخي 5 مينوت. اذا دروك نزيد معاه 150 غرام نوا د كوكو طحنتها شويه زعما غير باش تجي شويه ان بو بلو فين على اللي نشروها. فوالا 150 غرام دروك نخلطه غير شويه غير يتخلط. فوالا هكا سي تو جوست يسو ميلونج كيما هاك اي جاريت. فوالا دونك دروك نجيب 3 بلون دوف ندربهم اون نيج. دروك نديرو 3 بلون دوف. فوالا هكا اون بانسي د سل وندربوهم ندربوهم اون نيج حتى يولوا فريمون بلون اون نيج. فوالا فوالا اذا ها هو بعد لو بلون دوف تاعي ما دربته ولا اون نيج. دروك هذا النوا د كوكو مع لو سكر مع لو بور ندير فيه نص مغرف زست دو سيترون، نص الاخرى جو في لا غاردي. ندير مغرف فاني، اللي عنده غبره يدير غبره بيان سور. ندير هو لو جو سيترون، هايلا زوج مغارف صغار جو سيترون. فوالا خلط كيما هاك هي جو في ميلونجي. ها هو جو ميلونج كيما هكا جوست سا. فوالا هاهي دروك ندي لا فارين 75 غرام. هاهي لا دو فارين ندير معاها ان باكي د ليفور. ها هو هكا جو في لو ميلونجي. فوالا هذا سي فريمون ان تري تري بون غاتو. vous allez voir à la fin. donc voilà donc دروك غادي ندير un peu de farine un peu de blanc d'œuf un peu de farine un peu de blanc d'œuf. اوكي فوالا شويه فرينه نخلطها ونجيب شويه بلون دوف جو برون هكا وغادي فوالا ندير لها هكا ندخلها بالعقل باش ما تطيحش كيما لا جينواز. شوف هاي سهله هاي هاك اي جو ميلونج دوسمون. ها هي هكا جو في ميلونجي دوسمون هكا باش ما نهودوش البيض باش ما نطيحوش البيض. فوالا دونك نزيد ان بو د فارين un peu de blanc d'œuf. Voilà, un peu de blanc d'œuf. راكم تشوفوا راني نزيد شويه فرينه شويه بلون d'œuf. Voilà et je mélange شوفوا بهاد لا فاصون هكا هاك بالعقل هكا توجور في لو ميم سونس. ندير هكا نهود ونطلع. فوالا سي تو كيما هاك
دروك غنكمل لا فارين تاعي بيان سور ونكمل لو بلون دوف نتاعي. ها هو جو في لو فينير نديره كاع هنايا على خطرة دروك فوالا اي فوالا سي تو. ودروك بيان سور راني درت لو فور يحمى لدرجة 180 وديت ان مول درت له الدهان. ايطاب تاع لو مول لازم تدهنوه مليح وديروا له لا فارين فوالا كيما هكا لازم بوغي فاريني تدهنوه بالدهان ومن بعد ديروا له لا فارين. وها هو لو غاتو تاعنا صاي إلي بخي فوالا. ها هو نديروه في لو مول. هاي ريحته ça sent très très bon. لا فاني مع لو سيترون مع لو زيست دو سيترون مع لا نوا دو كوكو تمد واحد لودور فريمون سي تري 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 بون فوالا هكا. ودروك ها هو مشوه كيما هاك شوفوا هكا فوالا شوفوا لا تكستور تاعه شحال شابه. ها هو هكا وندخله دروك يطيب فوالا. دروك بعد ما درت لو غاتو يطيب ندير هادو لي 3 جون دوف. ها هما 3 جون دوف. ندير 2 grandes cuillères de sucre glace. ها هما زوج كبار شوفوا كيفاش elles sont bombées. ها هما donc 2 et demi زوج ونص نديرهم مع الجون دوف غادي نديهم ندربهم. مي افون ندير هذاك لو زيست دو سيترون تاعي. هنا استعملت ان سيترون يعني قسمته على زوج تسمى النص درته في لاباط وها انا النص الاخر غادي نديره هنايا جون دوف. هاو لو سيترون حتى من يضرب هذا مليح غادي نبدا نزيد له une grande cuillère de citron حتى كي يضرب ونزيد له une petite cuillère de vanille دونك نديه يضرب. اذا ها هو راهي لي جون دوف مع لو سكر راهم يضربوا. نزيد فيهم الليم هكذا نزيد مغرف كبيره تاع ليم ونزيد نص مغرف فاني ونخليه يتضرب. اذا ها هو زدت فيه نص مغرف سكر كلاص نص مغرف كبيره سكر كلاص وغادي نزيد نضربه مليح. اذا ها هو لو غاتو تاعنا طاب قعد 25 مينوت في الكوشه. ها هو في لو فور وباش تعرفوه باللي طاب جوست تدو خدمي ولا الاخر عود ولا حاجه توشوه هنايا. ها هو ناشف دونك هذا هو طاب. المهم قعد حاجه 25 مينوت او ميم طون. ها هو حمار دروك. ها هو لو جون دوف اللي دربناه نديروه فوقه مادام حامي فوالا. ها هو مادام حامي نديروه فوقه فوالا يجي تري تري بون هاد لو غاتو. اي فوالا دروك نديرو له هاك فوتو قاع عليه. ها هو فوالا
كاع لي كوتي هكا فوالا اي فوالا. ها هو كيما قلت لكم. وهاد لو غاتو يبات حتى الغدوه عاد باش نجمو نقطعوه. دروك لوز افيلي ها هو، لا قليته مليح مقلي، ها هو شوفوا كيفاش راه مقلي. غادي نديره فوقه كيما هكا. اذا دروك نزينوه بالشوكولا، ها هي لا دوبتها. غادي نديرو هكا دي تري فوالا. بعد هكا هكا دي تري دو شوكولا فوالا. هاد لو غاتو يجي تري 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 بون، يجي فريمون تري بون. اذا دروك هذه هي لا صاي كملناه، نخلوه يبرد غدوه الصباح، ولا درتوه الصباح تقدو لو سوار. الا لقيتوه ناشف مليح تلقوا هاد لو كلاصاج ناشف تقطعوه، سينو خلوه يبات وغدوه لو ماتان قطعوه ديروه في دي كيسات، يجي تري تري بون. اذا نخلوه يبرد ومن بعد نعاودو نتلاقاو. اذا ها هو الكاطو بعد ما وجد جا فريمون تري تري بون وسهل توجدوه 5 ça prend pas beaucoup de temps. وهذه هي لا بغيتو دوت غوسيت دخلوا لاشين تاعي تلقوا دوت غوسيت. ونتمنى لكم عيد مبروك وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. تبقوا على خير الحلقه القادمه ان شاء الله.